هلو بنات، تعالوا نسوي حلا الخشخش. بنات، هاي التحلاية بالشعرية الباكستانية، كسرتها زين وأحمسها، من تصير لونها جوزي أخلي عليها الحليب المكثف وخاشوقة صغيرة هيل. وإذا عندكم مثلا أنتم شو تحبون تخلون وياها، جوز، لوز، مثلا شنو اللي تحبوه أنتم خلوا وياها. أنا راح أخلي وياها هذا فستق حلب مطحون. لونها شلون صار؟ هسه أذب عليها الهيل وأحمسها شوية. جوز، لا، أول شي أذب عليها، العفو، تقريبا نص علبة، حسب انتو إذا تحبون الحلا أكثر خلوا لها أكثر. وراح أذب عليها الجوز. باعوها شلون تصير، صارت هيجي. هسه راح أخليها بالقوالب. هسه هيجي صارت، راح أخليها بالثلاجة، من تبرد راح تنزل قوالب، ما أخليها بالفريز، لا، بالثلاجة بس على البرودة. من تتماسك الحليب المكثف يتماسك راح تنزل قوالب، وتزينيها بأي شي تحبيه.